ربنا بيحب الجمال وبيحب الفن والحرية والبساطة والفرحة. ربنا بيحبنا وعاوز يشوفنا فرحانين. إن الله جميل يحب الجمال، وده مش معناه إن شكلنا يبقى هو بس اللي حلو، لا، ربنا بيحب الجمال اللي جواك، يعني ما تبقاش ناقص وحقود ولسانك طويل. واذكروا ربنا بيحب الجمال، ربنا بيحب الجمال الداخلي وليس الخارجي فقط. جمال الطبيعة ونقائها مش بس يكون قدامنا، لا، ده لازم يكون جوانا جزء منا، عشان ما نحسش بعد كده اننا عايشين من غير روح. حب الخير للغير نعمة ورزق من عند ربنا. للأسف مش كل الأشخاص رزقوا بها، في ناس بتفضل منافسة عليك ومش بتحب لك الخير حتى لو ما فيش علاقة بينك. فكونك ليك أب أبيض بيحب الخير للجميع، أنت كده عايش في سلام نفسي عظيم ومتسامح مع الجميع بغض النظر الجميع تسامح معاك ولا لا. اللهم قلبا نقيا يحب الخير للجميع. ربنا يهدينا ويهدي الجميع ويثبتنا جميعا يا رب.